هاي بنات ديالي، السلام عليكم، كيف حالكم؟ اش اخباركم؟ اليوم فيديو جديد ونهار جديد. عواشركم مبارك سعيد، كل عام وانتم بالف خير وباش ما تمنيتم. العواشر هادو البنات، شوفوا الاجواء ما شاء الله. كنتوجدوا اليوم في الناظور، غادي نشوفوا شنو خرج جديد من في هذا العيد، شي موديلات يكونوا نشوفوا. المهم انا اليوم غنبرعكم، اليوم يكون فيديو رائع البنات كيف العادة. وصراحة انا اول دخله كيف دخلت البنات لقيت هنا صندلات. شوفوا البنات ما شاء الله من انواع والاشكال ديال الصندلات، حاجات ثمن مناسب البنات 30 درهم. والصراحة الانواع والاشكال هي تلبسي الصراحة 30 درهم، راه ما شاء الله هادو كيديروا 100 درهم، ولكن هادو راه ما شاء الله موديل زوين ديال 30 درهم، ماشي هذيك موديل اللي دغيا كيتقطع. صراحة دائما كنشري هاد الشيء ديال 30 درهم، كتنجح معايا في اللبسه ديالها وكتكون رائعة. شوفوا البنات ما شاء الله على الموديلات كيف دايرين. شوفوا اللون عاوتاني، شوفوا هاد اللون كيحمق، شوفوا ديال الصيف، شوفوا هادو كحلين عاوتاني ما شاء الله البنات. مهم موديلات رائعين. انا غادي نقيس شي وحده من هادو نشوف كيفاش غادي تجي. ماما عجبتني هذيك couleur، وانا عجبتني عاوتاني هاد couleur كحل، ولكن غنشوف صراحة زوين. نشوفوا كيفاش كيجيو على رجلينا البنات ما شاء الله، كيبريو فيهم العقيق. هنا البنات غير الشورت بوحدو درت 10 درهم، و deux pièces ديالها هي وكاميسيتا ديالها درت 20 درهم. راه ما تلبسها البنات مع قندورات ومع الانواع والاشكال ما شاء الله. الصراحة اليوم السوق واعر، غادي تقداي شي حاجة ما شاء الله والله العظيم حاجة زوينة. صبني وعاود صبني كيبقاو في بلاصتهم ما شاء الله. الصراحة الا انا شريت عاود شريت من هاد البلاصة، ولكن حاجة زوينة. هنا دخلت عند بوتيك يونس، هو معروف كيبيع الشال وفونارات من انواع والاشكال، والثمن رائع، ثمن خيالي. جا في الناظور، جا في اولاد ميمون، داخل في السوق ولاد ميمون. انا غادي نحط لكم حتى الرقم ديالو ديال التليفون الا بغيتو توصلوا معاه، غادي يوصلكم اي حاجة البنات داخل المغرب ولا خارج المغرب، فين ما كنتو حاجة ديالو رائع. انا دائما كتقدى عليها البنات، وكاينين اثمنه ديالهم مناسبة. كاين الشال ديال 100 درهم، ديال 30 درهم، ديال 20 درهم، ديال 200 درهم. صراحة رائعة البنات من انواع والاشكال. هادو البنات داروا 200 درهم والثمن ديالهم زوين بزاف بزاف. شوفوا غير حاجة qualité، واحد حاجة زوين. هذا الرقم ديال la carte visite ديالو، دخلوا عنده بوتيك يونس. كيبيع اي حاجة، اي حاجة البنات، اي حاجة من الشال راك غادي تلقاي عنده من انواع والاشكال. دخلوا عنده والصراحة حاجة زوينة في بلاصتها البنات. والصراحة دائما انا ملي كنجي عنده والله العظيم كنلقى عنده شي حاجة خيالية، شي حاجة مناسبة، ودائما كنلقى عنده الاشكال. عام اللي فات لقيت انواع واشكال عنده، وهذا العام عاوتاني لقيت موديلات زوينين بزاف. شوفوا البنات هنا قندورات ديال الدراري صغار والبنات صغارين، الثمن ديالهم زوين البنات 100 درهم. وكاينين عاوتاني الشورطات وتريكو ديالها ديال الصيف البنات. شوفوا ما شاء الله، شوفوا حاجة زوينة، شوفوا البنات ما شاء الله. هنا البنات جا حدا المحل ديال بوتيك يونس، عندهم في برا هاد الشيء ديال القندورات ديال بنات صغارين ولاد صغارين. ها هو المحل ديال الاخ يونس، بوتيك ديالو. المهم حاجة عندهم زوينين البنات، قندورات ديال 100 درهم كيف ما كتشوفوا. وصراحة من الالوان، معشوقة الالوان اللي كتبغي لبنتها ديك شي حاجة تكون شي حاجة زوينة. شوفوا على الكحل كيف جا البنات مع ال blanc cassé ديالو، جا واعر الكحل وال blanc cassé جا كيحمق البنات. شوفوا عاود هاد ال couleur بحال rose، بحال المهم ديال الصراحة. شوفوا ما شاء الله، شوفوا قندورات كيف دايرين البنات ما شاء الله. هادو البنات داروا 120 درهم هاد القندوره اللي دابا عاد اللي سولتها. هادو البنات عاوتاني شوف شحال كنتيني حتى بالنسبة معليش سامح هذا هنا مرة 200 دورو ياك عباية تنكحل هذه مزيانه نواها زيابعه 18 زيابعه. هنا البنات قندورات ديال 100 درهم ديال بنات صغارين. كاين فيه الثليجه، كاين فيه ديال كاترفين، قندوره ديال كاترفين كما كتشوفوا، هذا كاين ديال 5. شوفوا ما شاء الله هذه كيفاش كتحمق. شوف. حمقاتني اصلا، الا كانت عندها كبيرة كنت ديتها وحده والله العظيم. شوفوا ما شاء الله، شوفوا مخدومة بكاترفي ديالها، شوفوا على يدين السفيفه ديال الكاترفي كيفاش كتجي. هما معروفين بولاد عيسى، اللي بغات تجي ولاد عيسى اللي ساكنة في الناظور ولا في بلينصر في هاد النواحي، سولي غير على ولاد عيسى غيجيبوك حتى لهنا في ولاد ميمون، راه كاينين في ولاد ميمون وعندهم حاجة زوينة البنات، والله الا حاجة زوينة. كيباخين complet ياك؟ هنا أقرا والشور تامو 7000. 7000 الشور تعاود قادين 7000. 7000. شحال الشورت ثا؟ هنا 7000. ثاني هاد الشورت ديال الدراري الصغار. عاقل كتسدي حرامي. شوفوا حاجة 140 تبارك الله ما شاء الله. حاجة d'origine، حاجة كتحمق. شوفي هاد اللون عاوتاني ديال الباكيرو كيفاش كيجي. coloration عاوتاني. شوف شحال تبارك الله. حاجة ما صافي. 06 38 98 99 93. صافي. ها؟ حلويات فرح. هذا هو الرقم ديالو ديال التليفون البنات، هذا هو الرقم ديالو اللي بغات توصل معاه باش تجي غادي تلقاه هو اللي غادي يجاوبكم. صراحة شوفوا عاوتاني هذا المحل شنو عنده في برا، شوفوا القندوره كيحمقوا. شوفوا القندورات، شوفوا القندوره ديال 100 درهم البنات. 2 5 كتدي حرام 100 درهم، 120 درهم تبارك الله. هنا قلت 160 البنات، 130 درهم تبارك الله. شوفوا ما شاء الله. شوفوا هنا البنات القندوره كيحمقوا، شوفوا على الانواع الثمن زوينين البنات، ديال 50 درهم كاينين، ديال 100 درهم كاينين، ديال 130 120. شوفوا ما شاء الله. دابا غندخل لكم واحد المحل بعدا ديال هاد الاخ، عنده المحل داخل، غتشوفوا معايا حتى في الداخل شنو عنده. كاين تكشيطات، كاين قفطان، كاين جليبات، كاين حاجة ديال الرومي، حاجة ديال البلدي، حاجة زوينة البنات. شوفوا هنا غير في برا وصافي. هذا عباية ديال 30 درهم، هادو جلابه ديال البنات صغارين والبنات كبارين كيف ما كتشوفوا البنات. شوفوا هنا غادي ندخل كيف ما قلت لكم، وشوفوا هنا البنات، شوفوا ما شاء الله على المحل. شوفوا ما شاء الله، شوفوا شنو عنده، شوفوا ما شاء الله. هادو البنات غير الصراحة شنقول لكم، دخلت هذا المحل عنده واحد حاجة زوينة وحاجه الثمن عاوتاني زوينة. شوفوا هذا القفطان كامل البنات، كاينين ديال عامرين بالعقيقه البنات، 1000 درهم البنات. شوفوا ديال 1000 درهم، شوفوا على كيفاش دايرين. ونيتا كيف اصلا راه غادي يعدل معاكم، اللي بغى تواصل معاه راه غادي يعدل معاكم البنات، وعنده واحد الثمن حتى هو زوين ديال 1000 درهم هادو، ولكن غادي ينقص معاكم شوية. اللي بغات تواصل معاه، اللي بغات شي حاجة مرحبا بك، عنده بوتيك تسنيم. كتشوفوا هذا هو الصراحة عندهم واحد الموديلات رائعين، بوتيك تسنيم. راحة. لا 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 ضروري مونتي، لا كون هاني. 200 درهم. وقي زغ تفاين كي غصمت. ها هنا هنا 20 100 كذا، هنا 30 100، هنا مو 20 100. شحينا 600 هنا مرة 600. تبارك الله ما شاء الله. صافي. دخلوا البنات في انستغرام ديالو، هذا هو انستغرام ديالو بوتيك تسميم. كاين رقم ديال التليفون، رقم ديال الواتساب اللي بغا يتواصل معاها، راه كاين رقم تما، كاين انستغرام ديالو. كيوصل في اي مدن داخل المغرب خارج المغرب، فين ما كنتو غادي يوصل لكم الامانة ديالكم حتى صراحة بواحد الثمن زوين. وصراحة هادو ديال الهنود، تشوفوا على هاد الموديل صراحة كيفاش رائع. شوفوا ما شاء الله، هادو ديال الهنود البنات، قال لي ماركة ديال الهند كيف ما كتشوفوا مع الكحل هاد البيض. شوفوا البنات راه مكتوب فيه هند، هنديه. هنديه. صراحة عندهم هادشي رائع البنات، بحال هاد فيستيدوت وهاد الموديلات كيحمقوا والله. ان شاء الله مول العيد غادي نجي باش ندي وحده، حيت ما كفانيش الفلوس كنت شريت وحده والله العظيم. حمقوني هاد الالوان. ماما ديالي مسكينه كتقولها لي شريها بنتي شريها راه زوينة هاد فيستيدو، حيت اصلا ما كفاونيش الفلوس باش كنت شريتها البنات. صراحة 250 درهم راه زوينة البنات. شوف هاد الموديل عاوتاني، شوف 230 درهم. تينا اين لا اين شحال كاينينا؟ 160. شوفوا عاوتاني على هذا الموديل البنات. واو انا الموديل كيف داير واعر. مش حيواني تمارا كومبليتو اين مرة. شوفوا البنات على هذا الموديل عاوتاني رائع البنات، 300 درهم. شوفوا خصوصا البنات اللي كيلبسوا هذا الشيء على هذا الموديلات عاوتاني. تبارك الله، حشد ديال اسبانيا وحشد ديال الهند ديال الصيف. شوفوا الثوب ديالهم كيف كيجي. شحال ثاني تم مرة؟ 350. هادو البنات 150 درهم الثمن ديالهم. نراكحوا ان شاء الله. الواني العيد ان شاء الله. شاده الصغادهم. انا البنات كنت كنقلب على الشال اللي غادي نشري مع قندوره اخرى. كيف ما كتشوفوا البنات قلبت في اي بلاصة ما لقيتش couleur اللي بغيت انا بحال هاد اللون. لقيت couleur ين عند بوتيك يونس، ولكن couleur ديال هاد الثوب صراحة ما لقيتوش كاع. هادو 30 درهم البنات. شوف حيت انا اصلا هو كيعطيوني شي الوان اخرين كيقول لي راه غادي يجيو معاه، ولكن انا بغيت نفس couleur ديال هاد السفيفه صراحة، نفس couleur ديال هاد ديال الطرز اللي جات مع الطرز ديال كاترفي. خصني ضروري couleur ديالو ديال الشال. بوتيك يونس، مرحبا بكم بوتيك يونس. مساكين مازال كيقلبوا معايا. داروا مجهود ديالهم باش يقلبوا، كيقول لي راه غادي يجي معاك كيف ما كان نوع اختي، نقول لها non impossible، انا بغيت اللون يكون بحال هاد couleur ديال القندوره ديالي. رجعت حتى البوتيك يونس، رجعت عنده. كيعطيوني اللون كحل، كيعطيوني اللون احمر، انا ما كنقول ما كيجيش معاه. شوفوا هذا جبد ليا الصفر. المهم البنات دابا هنا دخلت المحل ديال اللي كيبيع صراحة واحد. شوفوا على المواعن البنات سطاوني. شوفوا على الصراحة، شوفوا ما شاء الله على الديكورات رائعين. شوفوا البنات، شوفوا كلشي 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 كيحمق. شوفوا هادو ديال القهوة البنات، شوفوا البنات، شوفوا على الموديلات هادو البنات كاملين 300 درهم بثلاثة. وصراحة حتى برد ديالها 100 درهم والكيسان ديالهم 100 درهم. صراحة حمقوني البنات، حمقني هاد complet كامل ديال 300 درهم، غير وحده درت 100 درهم. والله العظيم البنات كنت سولت واحد المحل قال لي 200 درهم غير وحده. شوفوا 200، هو اصلا لقيت عنده واحد الربا زوين غير 100 درهم البوحده. شوفوا والله ما تلقاي شي بلاصة ديال 100 درهم، اما تلقاي 150 درهم، اما غادي تلقاي 200 درهم. المهم 300 درهم راه ب complet بثلاثة ماشي بوحده، complet 300 درهم بثلاثة، بوحده وها صافي درت غير 100 درهم. شوفوا البنات على الصراحة، شوفوا على البرد ديالتي كيفاش كاين فيه الذهب، ولكن حاجة زوينة. قال لك ما غاديش يوقع لي شي حاجة ولا يبدل اللون ديالو، كيبقى اللون ديالو نفس اللون اللي كاين الاول. شوفوا البنات، شوفوا اي موديلات، اي موديل. شوفوا هنا على complet ديالو، شوفوا مع البرد ديالو والكيسان والسينيا. انا عجبوني ديال النقاش هادو، حسن هادو ديال، شوفوا هادو ما عجبونيش الصراحة. هاد الكيسان عجبوني هذيك ديال النقاش البنات كامل بالبرد ديالو والكيسان ديالو والسينيا 300 درهم البنات. شوفوا ما شاء الله، شوفوا هادو مع الصراحة كنسول ماما واش هادو هو اللي زوينين ولا اخرين اللي زوينين، كتقول لي ماما لا اخرين احسن ديال الطرز. هما اصلا كاين الكيسان اللي مطروزين، هادو ما مطروزينش بزاف. هنا شريت واحد البابيدوره ديال مولينيكس ديال الخلاط الكهربائي كيف ما كتشوفوا، حيت اصلا هذيك اللي كانت عندي اللي المهم خسرت ليا، خصني شي وحده اخرى تكون جديدة. ودابا كيقيسها تما باش غادي نشوف qualité ديالو كيفاش كيجي، ولكن الصراحة حاجة زوينة. شوفوا الخدمة ديالو، كاين واحد الخدمة ديالو زوينة، كاين حتى كيدي حتى الغراف ديالو. هادو البنات 200 درهم اللي شريتها، عجباتني الصراحة، قلت لها غادي ندي. اصلا جيت directement قلت نهار اللي غنمشي للناظور خصني ضروري نشري وحده، حيت اصلا ما كايناش عندي في الدار، خاصرت ليا. هنا شوفوا حاجة ديال التقاليد ما شاء الله، شوفوا هادو غير ديال الماء، كيعجبوني غير ديال الماء وديال اللبن. قلت ضروري خصني نشري شي وحده ولا نشوف. المهم شوفوا ما شاء الله على حوايج اللي عندهم هنا. هادو هنا داروا واحد الرباخه ديال ال réclame البنات، بلاكيو ديال 10 درهم كيقول لك. المهم كاينين اللي كانوا كيدير 5 درهم داروا غير 10 درهم هنا في برا البنات، ولكن زوينين الصراحة، زوينين ما كيبعدي غير من الماء والروايح وصافي. الصباح انهم 20 دولار، حش 160 140 تلقى غير 20 دولار تبارك الله. لاسي وتشماينو دي خراسي واخا بلاكيو يلا 10 درهم الفرح 20 دولار والربخ اكسي 20 دولار تشما 6 في الربخ بلاكيو بلاكيو بلاكيو. كيجيب فرحة أولاد ميمون. أنا جاي. هنا البنات شريت واحد الكلاصاج باش نبرد شوية راسي، الصراحة دوختني الشمس، وصراحة اليوم السوق عامر، راكم عارفين العيد ما بقى لي والو، صراحة ما تلقاي غير نسا كل واحد ملي مضروب ليه على شي حاجة، كل واحد مضروب على الكسوة اللي بغا. صراحة شوفوا على هذا المحل عاوتاني ديال الجملة البنات، في عنده كلشي ان شاء الله. مول العيد غادي نصور لكم هذا المحل ديال الجملة، غادي ندير معكم بزاف د الحوايج البنات. دابا ما كاين غير الجديد ان شاء الله، ما كاين غير حاجة، المهم اي حاجة غادي تلقاوها في القناة ديالي. متنساوش البنات like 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 والاشتراك، بارطاجيو فيديوهات مع الاصدقاء ديالكم مع الحباب ديالكم، شجعونا باش نبقاو نستمروا بالجديد ديالنا، باش نبقاو دائما ننزل لكم معكم الجديد. المهم البنات هنا غنحبس الفيديو صافي، الصراحة دابا غنمشي نروح الساعة 5 ديال العشية، نخليكم على bye bye، مع السلامة.